أحمد، أم أحمد، أم أحمد. أم أحمد. نعم. شو أخبارك؟ أدري طالع. من ساعة ناديك. نعم. من ساعة ناديك أنا. أدري بس أنا قاعد يمك، بس ما أدري أطلع ريال ما في ريايين. هذه أنا الجهاز. إيه أنت الجهاز؟ إيه. حيا الله الجهاز. حصة أم أحمد بحرينية مكافحة، تعمل كمراسلة في أحد المدارس، وتجتهد كل يوم عشان توفر حياة كريمة لها ولولدها الوحيد أحمد. هي شخصية محبوبة ومعروفة من الجميع، يحبونها الطالبات وايد. بسبب بعض ظروف العلاج اضطرت أم أحمد أنها تقترض من البنك. استمر الحال وتراكمت الديون وصارت عليها قضية مالية. انت بخير يمه؟ ايه. شو اخبارك؟ الحمد لله. يمه وين ساكنة؟ لا انا هاك ساكنة في دلالي، وساعات اسكن بيت اخوي في الحد، يعني بيت مو عندي. زين يمه، شنو وظيفتك؟ انا عامل امي. يمه احسك شايله هم. الحمد لله، يعني بعد الواحد تعرف يعني محتاج، لانه اولا ان علي وايد حق ان اعطي حق المحكمة، وبالتالي يعني تدري قرض البنك وقرض، يعني وايد علي وايد، ما اقدر استحمل، لكن الحمد لله. قاصاك شيء في اثاث البيت؟ الاثاث؟ اي نعم. طيب ما عندي الا سرير انزين، وبسم الله لك يعني كبت مكسر، و AC يعني الحمد لله عندي AC بس عتيج يعني. يما احنا نقول لك تم في ظرف بيطلع لك. يا ليش؟ هذه كوبون اثاث مقدم من مفروشات احمد شريف. كم شو اسمه يعني كلفت على روحكم والله العظيم. لا يما ما في كلافه. والله العظيم والله خلتني اصيح. يما في ظرف ثاني بيطلع لك. هم؟ في ظرف ثاني بيطلع لك. هذه كوبون مقدم من شرف دي جي حق الالكترونيات. على عمرك يسلم امي. يما يما امي دموعك غالية يما. يا عمرك يما يسلم، عمرك طويل ابوي، سخر لك يا يما، ما في السماء وما في الارض. يا عمرك يسلم يا يما. يما ابوي رمضان قريب، ودنا نذوق طباخ يدك. وي عليك، تعالوا عندي والله. هذه بعد كوبون حق ماكلة رمضان يما. عمركم طويل يا يما، الله يسخر لك، تشوفها في ميزان حسناتك يا يما، تشوفها في ميزان حسناتك يا يما. يما انت من ساعة قلتي ان عليك قضية مالية. ايه ابوي، علي قضية في المحكمة. الحمد لله على كل حال، الحمد لله يا وليدي، يعطيك الله رب العالمين يا يما. انزين يما ابوي نقول لك تم بيطلع لك ظرف في مبلغ سداد القضية. تستاهلين أكثر يما. على عمرك يما يسلم، على عمرك طويل يا يما. يما عندك قرض في البنك؟ اي ابوي عندي، لأن كل من خذت إضافة يحسونها علي قرض، كل من خذت إضافة يحسونها علي. حق شنو الإضافة يما؟ أخذ إضافة حقي أنا يما. حق شنو؟ يعني حق اللي أنا أبغى أروح أعالج روحي، حق هني ساعات وايد يصير الكوليسترول وايد مرتفع، يعني يسوون لي أشياء وايد الحمد لله. طال عمرك يسلم يا يما، سخر لك يا وليدي ما في السماء ما في الأرض، سخر لك يا وليدي. يما طالعي تحت. طيب يما هذه مبلغ قرضك بالكامل. لأنك تتحملين التعب وتبذلين جهد في عملك، تستاهلين بعد هالمشوار الطويل أنك ترتاحين وتعيشين براحة بال. ربنا كل عبد الشكر، ربنا كل عبد الشكر يا يما. فاعل خير اختار قصة أم أحمد وأصر يدفع تكلفة دينها بالكامل. عمرك طويل، سخر لك، الحمد لله ربي لك الحمد والشكر، لك الحمد والشكر يا يما، ربي لك الحمد والشكر يا يما.